ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء
أحسنت. اللهم زد. ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. مختلف ألوانها وغرابيب سود. ألم تر أن الله أنزل من السماء الله أكبر. أحسنت. الله أكبر. ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها الله الله الله. مختلف ألوانها وغرابيب سود. الله الله. أحسنت. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. الله الله. أحسنت. الله أكبر. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم
الله أكبر. ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. الله أكبر. اللهم زد فضلك. أحسنت. الله الله الله. أحسنت. ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. الله أكبر. الله الله. أحسنت يا شيخ. ما هذه الجمال. اللهم زد فزد. الله أكبر. أحسنت. ولباسهم فيها حرير. اللهم اجعلنا منهم. اللهم اجعلنا منهم.
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الله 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 أكبر. أحسنت أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم يسبح اسم ربك الأعلى الله الله. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما أحسنت يا شيخ. اللهم زد فزد. إنه يعلم الجهر وما يخفى صدق الله الخالق العظيم. ما شاء الله. جزاك الله. بارك الله.